وانا ما كنتش كنتخيل ان فرنسا غتمشي فيها الامور بهذه السرعه، لدرجه ان دابا ولا عندهم رئيس حكومه يفتخر بانه يعني مثلي جنسيا ومتزوج بوزير الخارجيه. بقيت غير كنقول اش هاد المصيبه هادي. فرنسا دوله دوغول وميتيران وجاك شيراك فهمتيني ولا لا والى اخره، كيف هذا الشيء هذا؟ شنو وقع في العالم؟ ويفتخر بذلك امام البرلمان. كيفاش غيشعر اي فرنسي عادي ملي دابا هذاك رئيس الحكومه يمشي لشي دوله؟ غيبقى يقول مع راسو يعلم الله شنو غيمشي يدير تما، ولا اش غيديروا ليه، ولا الله اعلم. نعم صحيح. وبغيت نقول لكم الا كتشوف هذا الشيء في فرنسا دابا، واش ما كتخافش على بلادك؟ شكون اللي غادي ينوض يقول هذا الكلام الاخوان في هذا المغرب؟ قولوا لي، عارفين شي حد غينوض يقولوا؟ صحيح كاين بعض العلماء المحترمين اللي تيعبروا، كاين اللي تيعبر مزيان، كاين اللي تيعبر شويه، ولكن داكشي باقي قليل. هذا الشيء هذه مسؤوليتكم انتم. حنا اللي الله سبحانه وتعالى يسرنا لهذا الامر اول يوم، النهار اللي جات المدونه راه حنا اللي، النهار اللي جات الخطه ديال، حنا اللي وقفنا في هذا الشيء. انتوما اللي تيخصكم تقوموا بهذا الواجب وتشيعونه في الناس وتقولوا اش هذا المنكر، اش هذه المصيبه، ويوليو هاد الناس اللي كيقولوا هاد الكلام اللي كيقول لك الزعماء، يوليو الناس تيقول لهم حشومه عليكم، عيب عليكم، يحشموهم. تيلي بلوس، تميز ومصداقيه.